الو. سلام عليكم سماحة الملا باسم الزيرجاوي. وعليكم السلام ورحمة الله. انت اتصلت علي يا سماحة الملا باسم الزيرجاوي. نعم نعم شيخ. انت ملا ردود؟ نعم، تفضل، ما هو موضوع الحلقة اليوم حتى نتناقش؟ والله كنا بنتكلم ان الله سبحانه وتعالى يعني ذكر عجل بني اسرائيل 6 مرات، وذكر بقرة بني اسرائيل، وذكرت بني اسرائيل في قرابة 40 موضع في القرآن، ولم يذكر يعني عقيدة تنسيب الائمة الاثني عشر. فايش السبب مع ان هي ركن من اركان يا الاسلام؟ شيخ رامي. نعم. نعم، تسمح لي أتكلم؟ تفضل. والله يا شيخ رامي، أنا أقسم بالله أستطيع أن أثبت لك من القرآن ومن السنة النبوية بأنك ابن زنا أو ابن حرام، لأنك تبغض محمد وآل محمد. يلا اثبت لي، يلا تفضل اثبت لي من القرآن. يلا يلا اثبت من القرآن. أنا أطالبك بتحليل لا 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 DNA. لا تعالى تعالى اثبت لي من القرآن. ده انت بتقسم بالله كذب يا حبيبي. انا ما بزعلش من حد يسبني، واخدين على السب واللعن. سكر الخط الجبان، سكر خط. تعالى اثبت لي من القرآن يا كذاب. الملا باسم تعالى تعالى اثبت لي من القرآن. سكر بيقول لي اقسم لك بالقرآن اثبت لك ذلك. تعالى تعالى. شفتم قسم؟ شفتم يحلف براس العباس، بكفوف العباس، براس الحسين، بدلع الزهراء، ما يحلفش كده. لكن ما يحلف بالله تعلم انه كذاب. تعالى يا ملا باسم الزيرجاوي يا جبان. يا ملا باسم، اقسمت بالله انك تستطيع تثبت ذلك من القرآن ان انا ابن حرام. اثبت لي ذلك تفضل. نعم انت ابن حرام. هات بقى من القرآن. يبغض علي بن. هات من القرآن. مش انت قلت لي يبغض علي ابن حرام وانت بتتهمني ان انا ابغض ابن علي؟ هات من القرآن. عليه واله وسلم يا علي لا يبغض. بتكذب ليه؟ قلت انك هتثبت ذلك من القرآن يا كذاب. بتسكت ليه؟ مش انا اعرف اثبت لك. طيب هو الامام بيقول الناس جميعهم اولاد بغايا، يعني المرأة شديدة الزنا، ما خلا شيعتنا والاخبارية يرونكم انكم ليستم من الشيعة. الاخبارية القم والطوسي والمجلسي. فانتم ممكن انا اتهمك اقول لك انت امك كثيرة كانت بغي، يعني كثيرة الزنا عياذا بالله، واثبت لك ذلك. والاخبارية يتهمونكم بذلك، الاخبارية يتهمونكم بذلك لانهم لا يرونكم شيعة، لانكم اصولية. تستطيع ترد عليهم؟ انت اثبت لي ذلك من القرآن او اعتذر. قل انك اقسمت بالله كذب. بيكنسل بيسكر الخط. تعالى يا كذاب. تعالى يا باسم الزيرجاوي وانا اسيبك. انا عادي، انا اتسب عادي، يعني انتوا ثبتوا من هو اشرف وافضل مني، ثبتوا عرض محمد صلى الله عليه وسلم. تعالى يا كذاب. اسمه الملا باسم الزيرجاوي. سامعين يا شيعة العراق؟ سامعين يا شيعة العراق اللي بتبكوا تحت رجل الملا باسم الزيرجاوي؟ هات الآية. يلا هات الآية يا ملا باسم. الو. هات الآية يا ملا باسم. هات الآية. الو. دلوقتي خلاص اتطرشت صح؟ ايه جالك ضابط التحقيقات اللي كان قاعد مع امير القريشي؟ يلا هات لا انت مشتبه بالاتصال. بصوا، اداني واحد تاني يتكلم. انت مشتبه بالاتصال. جاب واحد جنبه يقول لي انت مشتبه بالاتصال. خلاص يا ملا باسم الزيرجاوي بقت نعم مشتبه بالاتصال. بقت فضيحتك بجلاجل خلاص. لا مشتبه بالاتصال. ايوه غير صوتك او هات. انا لو فاهم سؤالك. ايش؟ انا لو فاهم سؤالك من البدايه، بس انت مشتبه بالاتصال. ايوه خلاص غير صوته. شفتم بعد ما ادعس؟ شفتم بعد ما بان؟ ثواني يا اخوان نفتح الاتصال، هناخد الاتصالات. شفتم بعد ما بان كذبه وضلاله؟ اسمه الملا باسم الزيرجاوي. دول اللي بتقعدوا تحت اقدامهم تبكون في الحسينيه يا شيعه. بتبكوا في الحسينيه تحت اقدامهم. دلوقتي بيقول لك ايه يا شيعي بقى؟ بيقول لك اقسم بالله وساثبت لك انك ابن زنا من القران الكريم. اقسم بالله. فين القرآن؟ لكن يقسم بالله كذب عندهم. ومن يهن الله فما له من مكرم. كان معكم الملا الزنديق السباب ملا باسم. صوته والله زي ما الاخوه بيقولوا صوته محشش كده. سامعين؟ الله يخرب بيت الحشيش الافغاني اللي وداكوا في داهيه.